بحيرة القمر، النهر صوت القاطرات مع الضباب، وعتمة الفجر الخفيفة. أستطيع الآن فتح النافذات لفكرة ستصير لي تفاحة عند الظهيرة، أو مناطيد الهروب وراء أحراش البدايات المثيرة للتساؤل. كيف كان العاشقون مع البداية؟ كيف صاغوا من حروفهم القليلة فاتحات للقصائد والشهية للكلام متى يجيء الليل؟ كانوا يقصدون بحيرة مملوءة بالضوء يحرسها القمر، يتحللون من النعاس بلسعة الماء النقية وهي تغمرهم إلى أذقانهم، يتأملون عيونهم ويصدقون الصمت، يشتاقون أكثر للرحيل إلى مكان ليس يمنعهم من الحب المتوج بالعناق، ورغبة أخرى بعيدا لا حدود تردهم عما لديهم من فرح.